خير. الفيديو ده عاوزين نتكلم على الفيزيكال بروبرتيز بتاعت الالكينز. الفيزيكال بروبرتيز بتاعت الالكين احنا بنتكلم على الفيزيكال ستيت بتاعت الاورجانيك كومباوندز او بتاعت الالكين بشكل عام. يعني هي في درجة حرارة الغرفة بتبقى شكلها عامل ازاي وأدائها بيكون عامل ازاي. طيب ايه اللي بيتحكم في الفيزيكال ستيت بتاعت الالكينز؟ هي الانتراكشنز الموجودة بين المولكيولز. طيب ايه نوع الانتراكشنز اللي موجودة بين المولكيولز؟ الانتراكشن دي هي فاندرفيل فورسز. فاندر هي دي كلمة ودي لوحدها ودي لوحدها. فال فورسز. طيب فاندرفيل فورسز ليها انواع كتير. طيب مش هندخل ديبلي في الفاندرفيل فورسز، بس يعني نعرف بس كام نوع كده، اللي هم لندن فورسز و دايبول interaction و induced dipole interaction. طيب هي فاندرفيل بشكل عام بتعتمد على الديستانس، حتى في الرول بتاع الحساب بتاع فاندرفيل فورسز بيعتمد على بيدخل فيه بشكل اساسي الراديوس بتاع المولكيول، الراديوس بتاع الاتوم، التو مولكيولز كده، تمام، والديستانس اللي موجودة ما بينهم. يبقى هو بيدخل فيه تو فاكتورز، الراديوس تمام اللي هي الار، والديستانس اللي موجودة في النص، حتى كانت عاملة كده في الرول. طبعا ملناش دعوة بالموضوع ده بيبقى فيزيكس وان اورجانيك، ملناش دعوة بيه خالص. طيب كل اللي احنا عاوزين نعرفه هنا، احنا هنطلع بجست فور يعني 4 معلومات بس اللي احنا هنطلع بيهم. اول واحدة ان الفيزيكال ستيت بتاعت الالكينز في room temperature. عندنا من 1 كربون to 4 كربونز، ده بيكون في الجاز ستيت. داخل معانا طبعا ميثان، ايثان، بروبان، بيوتين. درجة البويلينج بوينت بتاعته نص درجة سلسيوس. ده اخر حاجة. انت عنده 4 كربونز. طيب نمبر 2 من 5 to 17، ده بيبقى في الليكويد ستيت. يعني داخل معانا طبعا من اول البنتين لغاية 17 كربون. above 17 بيبقى دي نمبر 3. above 17 يعني from 18 to، شوف بقى اخر رقم تقدر ممكن ان احنا يتصنع بيه الكان، ده بيبقى في solid state. طيب احنا هنحفظ الكلام ده ازاي؟ احنا جاست نحفظ رقمين بس، 4 و 17. طيب انام بيهم احنا الرقمين دول عشان يعني هنحفظهم، هنستفيد منهم ايه. بص انت عندك من 1 to 4، ده انت 4 ده انت حافظه، فمن تحت ل4 ده بيبقى جاز. طيب انت حافظ 4 وحافظ 17. طيب from 4 to 17 ده بيبقى liquid. طيب after 17 ده بيبقى solid. بس فانا عايز منك كطالب انك تحفظ just two numbers 4 و 17. below 4 and below gas, above 4 to 17 liquid. from 17 above 17 you know 17 carbon is liquid. 17 carbon is liquid. above 17 from 18 and above is solid state. اوكي طيب في ايه تاني احنا نعرفه؟ معلومة تانية برضو مهمة، عايزين نرجع للون الاسود. طيب المعلومة هي ان
البويلينج بوينت والميلتنج بوينت ازاي بنعرف البويلينج بوينت والبيلد بوينت على اساس ايه؟ بص، طبعا هي الارقام معروفه، يعني انت اي ارقام بويلينج بوينت او ميلتنج بوينت لاي اورجانيك كومباوند هي بتبقى ستاندرد ومعروفه في المراجع وكده، لكن according to الفان دير فال فورسز تفهما، يعني انت تفهم هي معموله كده ليه. دي بس الحته اللي احنا نعرفها. طيب لما بص هنا increase the number of carbon atoms increase ال van der Waals forces. لما بيزيد عدد الكربون اتومز بيزيد ال van der Waals forces. طب لما بتزيد ال van der Waals forces بيحصل ايه؟ بيزيد ال boiling point وبتزيد ال melting point. طبعا boiling point للليكويد والجازز والميلتنج بوينت للسوليد. طيب لما بيزيد ال number of carbon atoms بينكريز ال van der Waals forces. طبعا انت عارف ان 4 and below ده بيبقى جاز، above 4 to 17 بيبقى liquid، after 17 بيبقى solid. طيب ليه بقى بيحصل الكلام ده؟ احنا عندنا ال van der Waals forces قلنا هي بتعتمد على الديستنس بتاعة الديستنس اللي بين تو molecules والراديوس بتاع المولكيول نفسه. طيب لما بيزيد ال number of carbon atoms الاورجانيك مولكيول نفسه الراديوس بتاعه بيزيد، يعني ده نقوله مثلا ده كده 4 كاربونز، او مثلا خلينا في الليكويد ستيت مثلا نقول ده 6 كاربونز. اكيد ال 9 كاربونز مثلا هيبقى اكبر منه، فلما يكون في 9 كاربونز كمان مولكيول تاني نونين، يعني نونين مع نونين، هيبقى الانتراكشن ما بينهم في ديستانس كبيرة ما بينهم، في يعني ديستانس صغيرة، لكن الاريا اللي بيعمل عليها interaction بتكون كبيرة، على عكس لما يكون مولكيول صغير زي ده 6 كاربونز الاريا صغيرة فالانتراكشن بيكون مساحته صغيرة. احنا طبعا عارفين ان الفان دير فال فورسز حاجة مثلا uncharged، يعني مش ايونز مثلا وما فيهاش فانكشن جروب، ما فيهاش حاجه عندها الكترونيجاتيفيتي عاليه، فمولكيول بيبقى نون تشارجد زي الالكينز، بيبقى الانتراكشن بيبقى اغلبه بيبقى induced dipole interaction اللي هي بيبقى لندن فورسز. يعني ازاي دي؟ لما يكون عندك مولكيول كده في من النص ده على شكل ده مين ده في الاتومز كلها، يعني دي الاتومز اللي بتكون، يعني دي اتوم وجنب منها اتوم وجنب منها اتوم بتكون مين؟ يعني كربون اتوم وحواليها الهيدروجينز وبقيه الحاجات يعني موجوده في الاورجانيك كومباوند. طيب لما بنقول هنا كده دي بوزيتيف تشارج، دي بتكون النيوكليوس، والنيوكليوس احنا عارفين ان هي بوزيتيف according to protons بتبقى بوزيتيف تشارج. طيب وفيها حواليها الكترونز في الالكترون شيلز اللي حواليها. طيب لما يقرب منها مولكيول تاني وتيجي اتوم تانية جنبها كده، بيكون منها اتوم تانية جنبها، استنى كده نرسمها، بيكون ليها تصرف خالص. ايه هو التصرف ده؟ بيكون ان النيجاتيف تشارج اللي هنا بتعمل بيبقى فيه بيتباعدوا عن بعض، بيحصل repulsion between التو نيجاتيفز اللي موجودين على السيرفيس بتاع الاتوم من بره. فاللي بيحصل ان ادي كده اتوم وادي التانية، اللي بيحصل ايه؟ بنلاقي ان البوزيتيف قربت من الناحية النيجاتيف اللي موجودة بتاعت الناحية التانية، والبوزيتيف بيتشفت في اتجاه والنيجاتيف بيتشفت في اتجاه ايه اخر. ده بيخلي يحصل او ينشأ على السيرفيس ده partial positive charge وعلى السيرفيس ده partial negative charge. طبعا هما مش charged، لكن اللي حصل ايه؟ ان الالكترونز حصل لها shifting باتجاه البوزيتيف اللي موجود على الاتوم التانية، فبقت الالكترونز كلها في اتجاه واحد، فبقت ديت عندها partial negative charge. لكن هنا بسبب النيوكليوس بقى عندها partial positive charge. طيب positive مع negative بيبقى في ما بينهم ايه؟ interaction. طبعا ده فيه بينشئ دايبول مومنت، لكن هل دايبول مومنت ديت موجوده اصلا؟ يعني زيها مثلا زي اللي موجوده في الميه، او زيها مثلا زي اللي موجوده في الالكولز؟ لا خالص،
دي دايبول مومنت بطبعه، هو عنده دايبول مومنت بطبعه، او هو دايبول اصلا بطبعه، لكن ده induced دايبول، ده بتاع ان هو induced دايبول. يعني induced دايبول حصل دايبول مومنت في المولكيول باي induction، ما حصل induction. طب هو induced by ايه؟ by another unit molecule, another uncharged molecule. طيب increase number of carbon atoms increase van der Waals forces, so increase boiling point to increase the melting point. Okay, another important information about the physical state or physical properties of alkanes، وهي اخر واحدة خلاص. in take a note كده اكتبها: increase number of substituents, increase decrease van der Waals forces. يعني لما بيزيد substituents، عدد التفرعات اللي موجودة في الأورجانيك كومباوند، بيتقل الفان دير ويل فورسز. let's take an example to understand الكلام ده. بص مثلا هكسين مثلا او بنتين CH3 E2 CH2 كده 3 4 CH2 احنا قلنا بنتين 5 و another isomer CH3 CH2 CH3. let's take nomenclature ده 2 methyl والبيرنت 4 carbons، فالبيرنت بيوتين 2 methyl بيوتين، هنا بيكون normal pentane. according to this information in ال number of substituent، هنا عندها substituent، هنا substituted لكن هنا non substituted. so هنا النورمال بنتين عنده higher boiling point than substituted. فتاني كده، او المعلومة تاني بشكل اخر، ان ال non substituted alkane have higher boiling point than its isomers. دي معلومة مهمة وبتيجي باللانجوج دي في الامتحان. اغلب الدكاتره بيسالوا في النقطه دي، لان النقطه ديت انت عارف ان بيزيد عدد الكربونز فبيزيد البويلينج بوينت وبيزيد الفان دير ويل فورسز، فعشان كده ان لما بيبقوا 5 كربونز وزودت عليهم واحده 6 كربونز مثلا فبتزيد البويلينج بوينت. لكن لو انت زودت كربون تانية على السبستيتوينت، على كربون تانية سبستيتوينت يعني على التشين او على كربون سكيلتون، هو الطالب بيعتقد ان هي كده انت زودت واحده سو بتزيد برضه بويلينج بوينت. لا، ده مش معنى كده خالص. هي لما بتزيد السبستيتوينتس بتقل البويلينج بوينت وبتقل الفان دير ويل فورسز بشكل عام. طيب ده ليه احنا عارفين ان الالكينز كلها sp3 كربون sp3 هايبريديزيشن. طيب لما بيكون النورمال تشين بتكون طويلة عادي ستريت، ما عندهاش مشكلة، كلهم ماسكين مع بعض جنب بعض. لكن لما يكون في سبستيتوينت طالع لفوق على كربون، انت عارف ان الانجل بتكون كام؟ 1 and 9 and of 109. طيب ال 109 دي بتخلي السبستيتوينت شوية بندد. طب لما يكون شوية بندد ده بيأثر على الاريا اللي بيحصل فيها انتراكشن مع مولكيول تاني، فبيبقى الاريا اللي بتبقى shared between التو مولكيولز بتقل. طب بتقل ليه؟ علشان هو مش بيكون طويل بنفس الطول بتاع الايزومر العادي اللي هو النون
non substituted. فخد بالك من النقطة دي ان بيزيد number of substituents بتزيد ايه، بتقل ال van der Waals forces. طيب as example عندك هنا مثلا النورمال بنتين ده بيكون اعلى من ايزو بنتين، ده اعلى من ايزو بنتين، كمان اعلى من ايه، النيو بنتين. طب ليه؟ لان انت الايزو بنتين عنده 1 substituent but النيو بنتين have 2 substituents. فالسيرفيس اريا بتاعت المولكيول ده اقل من السيرفيس اريا بتاعت المولكيول ده. عشان كده الانتراكشن between another molecule of neopentane بيكون اقل من الانتراكشن between isobentane and another molecule of a isobentane. حتى هنا هي كده neopentane lower than الايزوبنتين lower than normal pentane in boiling points. البنتين lower than normal hexane in boiling points. End of physical properties of alkanes. Next lesson will be preparation of alkanes إن شاء الله.